الله أكبر الله أعز من خلقه جميعا الله أعز مما أخاف وأحذر أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه من شر كل شيطان وجنوده وأتباعه وأشياعهم من الجن والإنس اللهم كن لنا جارا من شرهم جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك لا إله غيرك اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم كن لنا جارا من كل شيطان وجنوده كلنا جارا من كل شيطان وأحزابه من خلائق أن يفرط علينا أحد منهم أو يطغى عز جارك وجل ثناؤك ولا إله إلا أنت اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إن